السلام عليكم، ان شاء الله راكم ديما بخير، الله يعطيكم خير على خير ان شاء الله. ساعة ساعة ونديروا فيديو تعليمي ولا تثقيفي لاصحاب السيارات البوجو، خاصة ديما مع البوجو والسيتروين. بوجو والسيتروين تقريبا اختصاصي 100%. هذه الحاجة اللي راح ننبهوا عليها اليوم، ولا حاجة يعني ناس ياسر ديرونجتها، دوك نشوفوها مع بعضنا. بوجو 308 T9 من 2014 واطلع حتى ل 2019 2020، كل معنيين بالهضره هذه. شوفوا معايا، شوفوا مع بعضنا واش كاين لهنا. نطفوا هذو، شوفوا معايا لهنا واش كاين. شفتوا الضباب هذا شو كي مغبر مغبر، حالته كارثية. دوك هكذا شوفوا les témoins كيف ما يبانوش. دوك نشوفوا كيفاش يتنحى l'instrument هذا ولا ال compteur tableau de bord. شوفوا جماعة، كاينين واحد الثقب لهنا، ها هو ثقب صغار هنا وهنا وهنا ولا هنا. دوك انت اي واحد شخص من غير ما تروح لمول l'atelier ولا اي حاجة، عندك سوالين كيما هكذا، فكنا من سوالين كيما هكذا، نعطيك احسن حاجة. شفت المطارق اللي يخدموا به من الشواء بسهولة تامة، اخرين تخدم اخرين طوال شوية كيما هكذا وتركبهم juste، تحطهم في بلاصتو juste، تركبهم في البلاصة تاعو. واحد ما تركبوش ما يتجبدلكش ال tableau de bord، jamais باش يتجبد لك، ولا تقول نجبد بالجهة، jamais. لازم ربعه جوايه تركبهم كيما هكذا، ومن بعد تجي تجبدو يتجبد بسهولة تامة جدا. تجبد هذا متاعك عادي جدا. ها هو الطول تاعهم طوال شوية، هما لازم يكونوا طوال شوية باه تنجم تتحكم فيهم وما تجرحش ال tableau de bord تاع صاحب السيارة، puisque قادر تظل تجبد فيه يفسد لك. دوك نشوفوا من بعد ال nettoyage كيفاه يرجع، ولا في ال nettoyage نشوفوا كيفاش نفتحوه نرجعوا. ها عندك كروشي، هذه vis و vis، وهذا كروشي واحد اخر، كروشي هذا، وكاين هذا هذا وهذا. تفتحهم ومن بعد تنيطوايها، وكيما دوك تنيطوايا الحمد لله. نعاودو نرجعوه ونشاركوه. الله يبارك، كيش ضوا ما عادش اللي طرس منا الحمد لله. نديرو la remise à zéro compteur d'entretien. هذه معلومة قد يستفيد منها أي واحد. السلام عليكم.